بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ذا الملك المتأبد بالخلود والسلطان الممتنع بغير جنود ولا أعوان، والعز الباقي على مر الدهور، وخوالي الأعوام، ومواضي الأزمان والأيام. عز سلطانك عزا لا حد له بأولية، ولا منتهى له بآخرية. واستعلى ملكك علوا، سقطت الأشياء دون بلوغ أمده، ولا يبلغ أدنى ما استأثرت به من ذلك أقصى نعت الناعتين. ضلت فيك الصفات وتفسخت دونك النعوت، وحارت في كبريائك لطائف الأوهام. كذلك أنت الله الأول في أوليتك، وعلى ذلك أنت دائم لا تزول. وأنا العبد الضعيف عملا، الجسيم أملا. خرجت من يدي أسباب الوصلات، إلا ما وصله رحمتك. وتقطعت عني عصم الآمال، إلا ما أنا معتصم به من عفوك. قل عندي ما اعتد به من طاعتك، وكثر علي ما أبو به من معصيتك. ولن يضيق عليك عفو عن عبدك وإن أساء، فاعفو عني. اللهم وقد أشرف على خفايا الأعمال علمك، وانكشف كل مستور دون خبرك، ولا تنطوي عنك دقائق الأمور، ولا تعزب عنك غيبات السرائر. وقد استحوذ علي عدوك الذي استنظرك لغوايتي،
فأنظرته واستمهلك إلى يوم الدين لإضلالي فأمهلته فأوقعني وقد هربت إليك من صغائر ذنوب موبقة وكبائر أعمال مردية حتى إذا قارفت معصيتك واستوجبت بسوء السعي سخطتك فتلعني عذار غدره وتلقاني بكلمة كفره وتولى البراءة مني وأدبر موليا عني فأصحرني لغضبك فريدا وأخرجني إلى فناء نقمتك طريدا لا شفيع يشفع لي إليك ولا خفير يؤمنني عليك ولا حصن يحجبني عنك ولا ملاذ ألجأ إليه منك فهذا مقام العائذ بك ومحل المعترف لك فلا يضيقن عني فضلك ولا يغصرن دوني عفوك ولا أكون أخيب عبادك التائبين ولا أقنط وفودك الآمنين واغفر لي إنك خير الغافرين اللهم إنك أمرتني فتركت ونهيتني فركبت وسول لي الخطأ خاطر السوء ففرطت ولا أستشهد على صيامي نهارا ولا أستجير بتهجدي ليلا ولا تثني علي بإحيائها السنة حاشا فروضك التي من ضيعها هلاك ولست أتوسل إليك بفضل نافلة مع كثير ما أغفلت من وظائف فروضك وتعديت عن مقامات حدودك إلى حرمات انتهكتها وكبائر ذنوب اجترحتها
كانت عافيتك لي من فضائحها سترا، وهذا مقام من استحيا لنفسه منك وسخط عليها ورضي عنك، فتلقاك بنفس خاشعة ورقبة خاضعة وظهر مثقل من الخطايا، واقفا بين الرغبة إليك والرهبة منك، وأنت أولى من رجاه وأحق من خشيه واتقاه. فأعطني يا ربي ما رجوت، وآمني ما حذرت، وعد علي بعائدة رحمتك، إنك أكرم المسؤولين. اللهم وإذ سترتني بعفوك وتغمدتني بفضلك في دار الفناء وبحضرة الأكفاء، فأجرني من فضيحات دار البقاء عند مواقف الأشهاد من الملائكة المقربين والرسل المكرمين والشهداء والصالحين، من جار كنت أكاتمه سيئاتي، ومن ذي رحم كنت أحتشم منه في سريراتي. لم أثق بهم ربي في الستر علي، ووثقت بك ربي في المغفرة لي، وأنت أولى من وثق به وأعطى من رغب إلي، وأرأف من استرحم، فارحمني. اللهم وأنت حضرتني ماء مهينا من صلب متضائق العظام حرج المسالك إلى رحم ضيقة سترتها بالحجوب، تصرفني حالا عن حال، حتى انتهيت بي إلى تمام الصورة، وأثبتت في الجوارح كما نعت في كتابك، نطفة ثم علقة ثم مضغة ثم عظما،
ثم كسوت العظام لحما، ثم أنشأتني خلقا آخر كما شئت، حتى إذا احتجت إلى رزقك ولم أستغني عن غياث فضلك، جعلت لي قوتا من فضل طعام وشراب أجريت لأمتك التي أسكنتني جوفها وأودعتني قرار رحمها. ولو تكلني يا ربي في تلك الحالات إلى حولي، أو تضطرني إلى قوتي، لكان الحول عني معتزلا، ولكانت القوة مني بعيدا. فغدوتني بفضلك غداء البر اللطيف، تفعل ذلك بي تطولا علي إلى غايتي هذه. لا أعدم برك ولا يبطئ بي حسن صنيعك، ولا تتأكد مع ذلك ثقتي، فأتفرغ لما هو أحظى لي عندك. قد ملك الشيطان عناني في سوء الظن وضعف اليقين، فأنا أشكو سوء مجاورته لي وطاعة نفسي له، واستعصمك من ملكته، واتضرع إليك في صرف كيده عني، وأسألك في أن تسهل إلى رزقي سبيلا. فلك الحمد على ابتدائك بالنعم الجسام، وإلهامك الشكر على الإحسان والإنعام. فصل على محمد وآله وسهل علي رزقي، وأن تقنعني بتقديرك لي، وأن ترضيني بحصتي فيما قسمت لي، وأن تجعل ما ذهب من جسمي وعمري في سبيل طاعتك، إنك خير الرازقين. اللهم إني أعوذ بك من نار تغلظت بها على من عصاك، وتوعدت بها من صدف عن رضاك، ومن نار نورها ظلمة
وهينها أليم، وبعيدها قريب. ومن نار يأكل بعضها بعض، ويصول بعضها على بعض. ومن نار تذر العظام رميما، وتسقي أهلها حميما. ومن نار لا تبقي على من تضرع إليها، ولا ترحم من استعطفها، ولا تقدر على التخفيف عمن خشع لها واستسلم إليها. تلقى سكانها بأحر ما لديها من أليم النكال وشديد الوبال. وأعوذ بك من عقاربها الفاغرة أفواهها، وحياتها الصالقة بأنيابها، وشرابها الذي يقطع أمعاء وأفئدة سكانها، وينزع قلوبهم. وأستهديك لما باعد منها وأخر عنها. اللهم صل على محمد وآله، وأجرني منها بفضل رحمتك، وأقلني عثراتي بحسن إقالتك، ولا تخذلني يا خير المجيرين. اللهم إنك تقي الكريها وتعطي الحسنة، وتفعل ما تريد، وأنت على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وآله إذا ذكر الأبرار، وصل على محمد وآله ما اختلف الليل والنهار، صلاة لا ينقطع مددها ولا يحصي عددها، صلاة تشحن الهواء وتملأ الأرض والسماء. صلى الله عليه حتى يرضى، وصلى الله عليه وآله بعد الرضا، صلاة لا حد لها ولا منتهى. يا أرحم الراحمين.